طيب، دي مجادعة شعرية بيني وبين الأخ الأستاذ محمد سليمان بحر، وأنا حاروي المجادعة زي ما جات بترتيب الجات بيه. فببدأ أنا أولا بقول له: يا محمد خبارك بالعلي ما بتدري، و7 أيام ويح فاقد شبيه البدري، فرق الهد حيلي ولحد وفتدري، نوح لا من نزل وافر الدمع بصدري. قال لي أيمن قول له لو وضعوا القمر في حجري ما بقدر أسيب ريد الغرام تجري، هواهن يجري مجرى الدم كل ما يجري، اشتد الحنين جوايا وازداد زجري. قلت له السمح البلاقيب والدماس لا فجري، ساهل عندك السير وبعادي وهجري، لامتين في سجونك طار رقادي وحجري، يوم تسخي وتليمي وتسعة يوم تنكجري. قال لي يقول لك قولة يا صاحبي وعلى الله هجري، حد ما صبرت لا زال مستمر في صجري، أحمل ضيمه يا نفس السواد لا تفجري، منك وليك بخافك يوم براك تنفجري. أنا قلت يا البهدلت راينا وفينا باين واسمك، عاشقك مبلي وانعقبا محاور خصمك، العباد يا بريحة الفرير من جسمك، قصده يحاكي بي لمعان وفرد بسمك. محمد قال ما بنساك يا في قلبي منقوش رسمك، أوصافك بيظهر لكني كاتم اسمك، بقيت عايش أسير ما بين لينك وحسمك، في الدعك بريد وبرضي خايف يقسمك. قال لي السنتر جماله اللي بالزهور تشكيله، داير أشوفه لكن خفت من تنكيله، أيمن صاحبي الكامبل علي بشكيله، قال لي إن دخلت بتنقص 4 كيلو. قلت له قمر السبعتين في العتمة بتحاكيله، ومولاي فيها يا بحر السماحة بكيلو، كان شفت البسادر وبالسرح توكيله، نوح مثل الصغير صب الدمع وبكيله. قال والدلري للظل السحابة مقيله، شامش بالصقيعة من البزح تاقيله، قلبي المبلي فتش رياني مو باقيله، يهرد فيه يا أيمن وما بيقيله. قلت له شتلم بالجروف سيده الحريص ساقيله، وروحي السايبة مثل القمر بتهاقيله، طعم برطمها في الكون أصله ما لاقيله، من نحلا بور خوف ركه بالتاقيله. قلت له في دار الدكاترة محمد الخير باهل، الوحش الموقل لينا مو مش ساهل، دايرات مال كتير فوق الصبيب متباهل، ما بيات المفلس والدميم والجاهل. قال لي يا أيمن هموم ما بشيل كاهل، فلاق يضيق أخلاق الصبور الماهل، الحافظ غيابي ولي مو متجاهل، فيه عديل عيون الريل وكفل الصاهل. قلت له حساي سمات رشوم الورسن كبار، توقد نار مجوس يوم ما بتبرد نار، الدعج البجيد فوق وجيب شعار، نبقى جزاي يموت آخر العمر بإحسار. قال لي سيدات الحي القسم القلب دردار، وين ما يرحلن بالنوح محارسين دار، ما دام نحن بنجيب كل يوم مسدار، أخيرا يبقى يا أيمن عوضنا ودار. قال الخالق جعل عقلك مغاوم جهلك، يا السنيد مشيك هوي نقل من مهلك، متى يا السمح مر الجود لي بين أهلك، عسلا صافي من شفتيك للمستهلك. أنا قلت باري الروح خيالك من جبل لسهلك، وشرق الريد في العين السهامة بتهلك، ما عقبت كراعك حاشا بيبان أهلك، مفزورة وبهيم ريش النايم ظهلك. قلت له بجدع في النميمة محمد اليوم شهري، طاع وانقص من ردم هموم ظهري، شفت يتاتي ذا الوجع المعايا وقهري، وانخبتا بروق الليل عاد واسهري. قال لي براقا بشلح في السحابة ويهري، زاد لمعانه يا أيمن طشاشي وجهري، ذكر عقلي باسم الرايد ومد الدهري، شرقان فيه وأبظهرا مراقش ظهري. قلت سبحان من خلق هذا الحشا الممرود، واصبح منه ما يقل العاشقين مترود، انت تموحي بانا مبهل المسرود، وانا من شوقي عين باكية وكبد مهرود. محمد قال ست الصبا لابس السماحة عقود، مهرد عرضه في كاب النصر معقود، اللي سقتني من شاطر سمو معقود، سناها يلوح وطيبة يفوح وديسة يقود. كنت مبروم الحشا المحجور علي بيسوره، ممنوع رسمي ما قرب نواحي قصوره. فوسي برو الحش الكبد ناسوره، صبرك كان جبل هداه بكاسوره. قال محمد يا داب الغرام ختفت قلوبنا نسوره، ما دام بعد الراغل بقيت مأسوره. ما بدانا بلد الما جبر مكسوره، غير اللقنة في الفكك جلاد باسوره. تاني قال لي مما قمت يا عين مشيت واضرملي، انا ومعشوقي بيناتنا الصيام والنملي. بعاين فيه اللي تعبني واتعب زملي، صابر للكريم عسى بيه ويجمع شملي. انا قلت كواسر النيبي ديما من تردي محملي، ونومي القل غير ما اشعر اتقسم لي. سحد عيني بيدمع الصباب الهملي، وقتين فر فاطر وهش ويتبسم لي. انا قلت العود السهب ريش النعايم فانسو، قلل لي الغميد والنوم قدر ما حانسو. يا محمد سبب صبري المطول كانسو، في البهواه ما يقريله شرفد عانسو. محمد قال تيلادك مأصل ومي كتيرة ما جانسو، محتشمة وعفافك ما في إنسان دانسو. مساهر بيك نجم الليل عد وآنسو، ما هماك في قلبي الحركة ترانسو. تاني محمد قال لي أيمن قل له جرحت قلبي زي أفلام، جمالا فيها ما شفناه في الأحلام. لو ما دم العروبة وحرمة الإسلام، غير بريود محال انظم لي تاني كلام. أنا قلت له يا محمد سليمان كلهن آلام، وفيهم من سبيكة ودرعوها بلام. ما دام جمل هو الواحد العلام، مثلك ومثلي في البنسيها ما باللام. قال لي ملتني الغيرة يا أيمن ومرض عضال، علا السمحة ليها علينا حق وأفضال. الما بجيب له غنوة ولا بتعجب نضال، يعيش مطرود يفارق الملة ويصبح ضال. أنا قلت ده اللي عاشق سهوات الغميد حنضال، جمالا غدر عنكيل العبارة فضال. بعد ناضلت بدرب الجدي انضال، ورست يا باس عظامي الحاكن الجضال. كان أنا بقول كل الحي قفل بابه ولزم حيطانه، إلا أنا قام بواحدا ما بنوم شيطانه. حكم سرجس النار وكرب قيطانه، كل ما أقول نومك شعني بسيطانه. محمد قال المقني الرفض بيعه حلف ربطانه، رتب مشير والجيل لسه في شرطانه. عالي سكيله كل ما يوم يزيد فرطانه، لهجه يعالج الوصل القلب سرطانه. أنا قلت اشتي الغايس البروق اللي رتوت عالراقع، ممرود عودة مروية ومتبر ساقع. جناب الحل راسيات القلوب براقة، فارق الدنيا قبالا حكم بفراقة. محمد قال يا شمش المتمل في الغرب بشراغة، ليه ما تزوري شندي وترحب الشراقة. زاد إعجابنا بيك وفيك تهنى شراقة، يا اللهجك بيجيب للعاشقين وشراقة. محمد قال البلد اتنعمت والجو صبح متعطر، والنسام يساوق في الغدير ويسطر. جوج القمري في الفرع النداه يقطر، ذكر عقلي مكلوف ضنقل المتبطر. أنا قلت له مما قمنا لعروض الولاية نستر، يا محمد يمين في الفرغ ما بنكتر. إلا انساك سحاب جاب نسمة اللي بتوتر، وشفنا خيال جنيبة المدرعات بنختر. قلت له شغلا فكري ذي فات الرايل البرق، ناديات الوجن لينات قاسي الطرق. جرحني الكواحل والبراطم الزرق، كل ما يوم يزيدا في جروح غرق. وقال اللي بيستندا في المشي ما هن طرق، ضايق عاشق في ريق طعم الحرق. البايعين حياة والكفوف خرق، صدوا قماحة من نمات حواجبا فرق. تاني محمد قال لي يا الرايهوبة للذهب اللصيل دكنتي، وبستنشق عبيرك وحدي وين ما كنتي. ما دام انت في روحي ودماي سكنتي، ماها غريبة لو سيح حواكي مكنتي. قلت له كيف أنا وعيش لو من هواي ركنتي، وانت سعادة أيامي وشقاهن انتي. يا الفاج الضلوع في نصها الشكنتي، روحي الدايبة شوق في حبها تمكنتي. تاني أنا بقول شراب البن تقيل والبينسون المخصوص، ما بجيب مزاجي الفارقن الروس. بطرم حرحر المات تبنا الجاسوس، وين ما فج قبليها ولما حرقوس. محمد قال لي جبنة البحر وفنجنا المرصوص دايرين فيها يوم كامل أدب ونصوص. الشايلين منامنا وما بيقولوا لصوص، ضربا ممشي يا أيمن وتر مقصوص. تاني قال بين المستشفيين في شارع الأسفلت، شفت الفوق ومردوم السماح الفلت، قدر ما منه يتضاريت ويتغافلت، بقى لي ميسة كان صعدت كان سفلت. أنا قلت عليه المالك السماح بنظرة يتطفلت، ومن فراد بسيم الكهربني جفلت. يا محمد سبتني ودونها اتقفلت، في محرابة قضيت فرضي وتنفلت. محمد قال يا زهرة حياتي البيدي ما ربيتك، سيت لك قلبي بيت كيف انت هدمي بيتك، كيف انساك يا البيسية ما عبيتك، هنا في كلام لا من تقول يا بيتك. انا قلت شفتك خفت نار الوحدة بتغابيتك، وغصبا عني واحكام الظروف حبيتك، شلتك في الحنايا صراحة ما خبيتك، إلا جروحي يبقى يسكن دوبيتك. تاني أنا بقول ما للسمح لي سهري بتخم وتكيل، وعارف الردنا لا بنهجس ولا بنقيل، يا فوسيبة الوادي السماه منيل، ما تعزميني لأنه وحام براي متحيل. محمد قال أسود يوم وقلبي وبالهباب متنيل، مضروب بوم ملطوش في الغرام متيل، يلقى سعادة في وسط اللهيب متخيل، ده زي الما معرس ونفسه حتة عيل. تاني محمد قال الليل كله عيني والسجد يتعازم، فاقد الزوج عالي وفي الجلوس ممتازا، وكد نقعد معاه مو بيقوم يستاذن، بيعمل ساعة لو ليه الثواني بيازن. أنا قلت روحك طيب وحسنك منه ما بتوازن، وليك قدامي بالشوق اللي بحرق زازن، يا صاحبي مبارات من المعلب غازن، كفله وصدره بالجبدن سو بترازن. تاني أنا بقول له حليل زمنا بخط الكفة فوق الكفة، وهسه ترك لي ملالة وهجرني وقفة، الدعج الوجح لا كتل لا خف، لي زمنا بهاتي وبرقه ما رفة. محمد قال السهر بمراير والنحول ما كفى، جاني نسيم ليقدر صبري كلها كفة، والدلري للهبر الشروك والكفة، خدت حياتي في كفة وشوفته في كفة. تاني هو بقول ناس في الذهب بإجهاز وناس بتنسب، وانا شاغلني هما لا بسر لا بكسب، طريقة الخلة عيني للنجوم بتحسب، بيني بين وبون ولا دبراوي متسب. انا قلت الشتلة الغفيرة من اللتر متعصب، يوم كامل كريب يوم بمهارة يخصب، عصير اللون صافي ونكهته اللي بتغصب، منه انا ما بخلي الدايبة واللي بترسب. تاني محمد بيقول فيكي ملامح الصيد والحشا المخدوم، وفيكي مقاطع الخيل والقفا المردوم، فيك وصف جمالا في البنات معدوم، وفيك سعادة لو كان السعادة تدوم. أنا بقول حسايس الخل حيل صبري المعاي مهدوم، قابض يمرهم ما بيسترن هدوم، صفات عودك كثير من حسنهم مصدوم، تقول مخروط حشاق بالفارة والقدوم. تاني محمد بيقول لي أيمن قول له كيف خبر المراد ده نتيلة، ما بإيدنا ينكتب الفراق بالتيلة، بردد في الشهادتين ملتزم ترتيلة، مما قمت منزوع من غنابل فتيلة. أنا قلت خدك برتكان تابرد قدم خنتيلة، عقلك بقفاك هبابة ما زتيلة، ما دام انت حزازك بواري التيلة، سوي الدايرة في كبدتنا ما ترتيلة. يقول لي محمد ضارب سنترك وشواقي ضارب التيها، وماشية مع النسيم منتشرة في كل جهة، مزياني السحيل في مجال نبيها، عارف البية ما بتحوجني لتنبيها. قلت له البهواه موت أشواقي متغابيها، يا محمد بخاف من فرقة الما بيها، هم لهجن عقول الزاهدين سابيها، دي معشوقة وارث عقربة ودابيها. قلت له يا محمد قلوبنا الليلة داق جراسه، سبب في سماح دور انفرد بكاسو، غير فربسمه البراق وعوس العاس، ضايق منه ما ضاق الوتد في راسه. محمد قال بالتلبقلي بالعوق الكتار في الراسو، منها بدري صبري مكسرات تراسو. الكفل البريح حاكمنا بين حراسه، قلبي طواه زي طي السجل كراسه. قلت له جمال عينيها ما شفناه مما عشنا، حرقا جوف كبيرنا وأدبا فاحشنا، فراق ما بطيق وضوهم بنعشنا، والفم العسيل قبل الفراق واحشنا. قال لي سمح حدق العيون يا أيمن الداهشنا، يا الفجر وريدنا ويا القطع راهشنا، الأمل منه قال شي ظروفنا حد ما نشنا، يا الليلة بنحسبه في الضمير ناهشنا. قلت له الوجه اللي بيخفي الأنجم الضوايا، ست صغيرة لكن للهدم طوايا، قاسية وما بتجلي محاوير الكوايا، كيف يتيقن القلب الحرق جوايا. محمد قال بعد الزيفة وقفت وكرست العوايا، واندمل جروحنا وراحت اللوايا، جاتنا التاتي شايلة مدافع الدوايا، قلعت صبري خطت قلبي فوق شوايا. قلت له قلبي الليلة أصبح فاقدا متغير، عيان والله عساه الوجيه النير، طار عقلي وسبح فكري وبقيت متحير، روحي اتعلقت فوق الخشيمة صغير. قال لي تاتاي المعبد وبالكفل متدير، شفت الليلة في المرنوعة بنت الخير، قلبي النفس مقطوعا ضعيف ومزير، أصبح تاني في رمل الغرام متهير. قلت له مهرة منسلة ومقنية مي مجلوبة، عالية سوارة في الريح انبحن كلوبة، قبل عنوها في الرازدية واطية قلوبة، صدوا قماحة منها والجتت مسلوبة. محمد قال أصلها في التفنن بالبشر موهوبة، يا ما ناس كتار ضايقين قلب الهوبة، عندها ميزة بتسويها في اللاهوبة، عطشا منه بتشوف الوجوه مشهوبة، عطشا منه بتشوف الوجوه مشهوبة. مع تحياتي أيمن عبد الوهاب إبراهيم صالح.